في بيت دافئ، القطة البرتقالية البدينة ترتدي مئزرا أزرق تبدو قلقة. تستمع لأمها التي تطلب منها بسرعة إحضار 2 كيلو من الكاسب لأن الدجاج والبط جائعان. تمشي القطة الصغيرة وهي تمسك بحمار صغير يرتدي رباط عنق أحمر، متجهة بسرعة نحو بيت عم جودو في القرية. عند بيت عم جودو، ثعلب رمادي يرتدي قبعة قديمة وقميص بني يستقبل القطة ويعطيها تحذيرا إن النوتة مليئة ويجب دفع المال قريبة. في الطريق إلى الغيط، القطة تمسك الحمار فجأة، تسمع نباح كلب شرس يلاحقها فتبدأ بالركض مذعورة. يظهر أبو القطة، دب بني ضخم يرتدي سترة خضراء ويحمل عصا طويلة، يطارد الكلب ويبعده بضربات قوية. القطة تمسك بيد أبيها وتبكي، والراوي يدعو الجميع لدعمها وتشجيعها عبر الإعجاب والتعليقات لتشعر بأنها ليست وحيدة.